السلام عليكم. اليوم غادي نكملو على الفورماسيون ديال الميتريد فراياج ديالنا. كنتمنى تكونوا مزيان، وكنتمنى تكونوا كتستافدوا من هاد لي فيديو اللي كنحط في لاشين ديالي. صراحه ما عرفتش علاش ما كديروش جيم، علاش ما كتحفزونيش وتدعموني، رغم ان هاد لي فيديو بحال هكا يعني هادفين على غير لي فيديو اللي كيروجو دابا في اليوتيوب المغربي، اللي ما عندهم حتى شي قيمه الافراد دابا ديال اللي كيتابعوا اليوتيوب. كنتمنى تدعموني وديروا جيم وتفعلوا الجرس باش يوصلوكم لي فيديو اللي كندير جدادين. صراحه هاد لي فيديو، هاد الناس ماشي غير انا اللي خاص ندعموه، كاع الناس اللي كيديروا دي فيديو بحال هكا يعني هادفين، راه خاص ديروا لهم وتدعموهم باش يزيدوا القدام، حيت صراحه السبب ديال ان هاد لي فيديو اللي بحال هكا اللي تقنيين ولا اللي مفيدين وما كيوصلوش وما كيطلعوش، هو اننا ما كنديروش، ما كندعموهمش. راه المشكل فينا. انا شخصيا يعني هاد النوع ديال لي فيديو هما اللي كندعمهم، هما اللي كنكتب لهم كومونتير، واخا غير كلمه وجيم ضروري جيم، واخا يكون ما همنيش مثلا هذاك الدومين، ولا مثلا اما كتشوف ان الشخص كي بارطاجي دي انفورماسيون كي سون انتريسون ويعني كيبذل المجهود، راك خاصك تدعمو وتحفزو بكلمه وحده ولا غير جيم. نرجعو الموضوع ديالنا، نكملو على الفورماسيون ان شاء الله. غادي نديرو اليوم غادي نديرو ميتري ديال الفراياج ديال ان 3، حيت درنا ان واحد وان 4 ان جوج وان 5. غادي نديرو هاد الان 3 اليوم، ان 3، وعندنا دو زيليمون ديال ان 3 هادي بحال هادي. دونك غادي نديرو وحده ونضربو كلشي في جوج باش يعطيونا لي دو زيليمون بحال هذا. دونك نجيو الاكسل ان واحد، نشوفو بعدا لي فيل اللي كاينين في ان 3. فوالا عندنا تي 14 و تي 14 و تي 10 و تي 12 و تي 8. دونك غادي نبداو بالفيل تي 14. الفيل تي 14 كيف ما كتشوفوا عندنا اسي واحد اسي جوج، دونك بجوجهم دي زاسي يعني انفيريور، غادي يكون عندهم نفس القياس. غادي نحسبو غير وحده ونديرو 4 او ليو دو نديرو 3 تي 14 غادي نديرو 6 تي 14 سيفا. دونك فيل تي 14 diamètre 14. نيميرو ديال لي زيليمون قلنا جوج، غادي نحسبو لا لونغور ديفلوبي هنا 6. لا لونغور ديفلوبي غادي نحسبوه، نديرو كوتاسيون ديالنا ونزيدو لي كروشي، ندير كوتاسيون. عندنا هنا 6 وغادي نزيدوها. سمحولي غادي خصنا نديرو كوتاسيون من لي زيكستريميتي باش ندخلو، حيت الفراياج كيوصل حتى لهنا ويدير كروشي لتحت. فوالا الديتاي ديال كيوصل حتى لداخل البوطو، ما كيحبسش يعني في البديل ديال البوطو، مي كيدخل حتى لهنا. دونك غادي ندير كوتاسيون ديالي من لي زيكستريميتي 6.50 6.50. غادي نزيدها الكروشي اللي قلنا هو 15 فوا لو ديامتر، دونك 15 مضروبة فوا لو ديامتر هو 1.4 21 سنتيم 0.21 زائد 6.5. بون بعدا 0.21 نضربوها بجوج، حيت عندنا ندير لي دو كوتي لهنا ولهنا. 0.21 نضربها بجوج
زائد 6.5 هي 6.92. دونك لا longueur développée 6.92. خاصني نهبط لي فورمول ديال تي 14 كنكوبي فوالا. دونك ندوزو للفيل 10 جو بونس. un 3 fil 3 T10. Donc fil 10, on a 10, deux éléments. هنا غادي يكون عندنا لونغور ديفلوبي غادي تبدل غير هذاك الكروشي، وليو غادي نديرو 15 مضروبة في واحد هي 15 مضروبة في جوج اللي كنا ديال لي دو كوتي هي 30 هي 0.3 0.30 0.3 زائد 6.50 هي 6.80 6.80. نوغ ديال لي بار هو 3. فوالا دونك غادي ندوزو للفيل 12. لو فيل 12 عندنا ها هو لا هوتور ديال لا لونغور ديالو. دونك لا لونغور ديالو هو 180. هادو سون دي شابو AC 6. نوريكم فين لاسي 6 نيميرو 6 هو لي شابو دريد. دونك عنده كروشي نحسب لا لونغور ديالو كاين في الديتاي. غادي نزيدو هاد الكروشي هذا اللي هو 15 فوا لو ديامتر. دونك غادي نحسب 180 اللي عندي هنا في الديتاي 180. بون الكروشي هو 15 مضروبة في 1.2 هي 18 هي 0.18 زائد 1.80 هي 1.98. واحد فاصلة 98. هنا كاين 3 فوالا 3 تي 12. غادي ندوزو لهاد لي باغ AC 7. هادو دي باغ راه هضرت عليهم لي باغ دو بو ملي كنديباسيو في لا هوتور ديال اون بوتر 50 il faut mettre des barres de peau assez de peau كيجيو في الوسط ديال هما هادو في الوسط ديال لا بوتر. دونك نزيدو دو باغ. هاد لي باغ هادو ما عندهمش الكروشي. دونك هما لا لونغور ديالو هو لا لونغور ديال الكوطاسيون. لا لونغور ديال الكوطاسيون اللي هي 6.50 6.50. هنا كان عليا ندير شابو تي 12. هنا خصني ندير AC ولا ندير تي 8. هنا الديامتر ديال الويد. هنا لا لونغور هو 6.50. النوع ديال لي باغ هو 2. غادي ندوز لي كادر و لي زيترين. مي افون غادي نحسب واحد لاسي دي زاسي. علاش هادو غادي نحسب هادو يمتى تيكونوا منين اون بوتر كتهز اون اوتر بوتر. ملي كتكون لا بوتر مثلا CH2 il est appuyé sur هاد 1 3 ماشي appuyé sur
sur un poteau بحال les autres poutres, mais il est appuyé sur une poutre. Une poutre sera appuyée sur une autre poutre, il faut mettre de les lacets اللي رولفي كيتسمى لي رولفي هما اللي كيطلعوا، يعني كيشدوا هاد لا بوتر هادي باش تابويي على هاد لا بوتر برينسيبال. من هو الديتاي ملي كيكونوا دي بوتر ديال بوتر ملي كتكون بوتر شيناج 3 تي 12 ملي كيكون بوتر يعني بوتر هذا بوتر، و تي 10 ملي كيكون بوتر هذا شيناج. بوتر هذا شيناج يعني شيناج هو انه مهزش تقل مهزش البلانشي. هانتوما كتشوفوا لي بوتريل ما محطوطينش على هاد الشيناج، دونك الشيناج هاز غير راسو. دونك كنديرو 3 تي 10 دابا لا لونغور ديفلوبي ديال هاد لي رولفي كيفاش كنحسبوهم. غادي ندير تقريبيا عندي العرض ديال سياش جوج، العرض ديالو 25، كنزيدو واحد كنديبوردي عليه بواحد 5 هي كتولي 35. عندي لاوتور ديال انترو هو 60 بيطون، وهداك اللي فيه غياج دونك 55، مي 55 انكليني من هاد الكوتي ومن هاد الكوتي، ماشي واقفه ماشي فيرتيكال، دونك بلوز او موان كتوصل نقولو ل70. وغادي نزيد هاد الكروشي هنايا، كروشي غادي ندير فيه 15، حيت هادي 15 فوا لو ديامتر 10، دونك 15 عندي 15 زائد 15 لي دو كوتي زائد 70 نضربها بجوج هاد الكوتي هذا كنا حيت هو انكليني، خصو يجي انكليني بحال هكا، دونك 70 نضربها بجوج، وغادي نزيدها 35 ديال هاد اللي كاينه في هاد لابارتي هادي، دونك 35 زائد 35، دونك نقسم على 100 2 متر و5. تي 10 2 متر و5 0.5 3. فوالا هذا غادي ندوزو للكادر واللي تخيي سيس، وهنا 6 دونك لا لونغور ديفلوبي ديال هاد لا فورمول كيفاش نحسبو الكادر اللي خدامين بها، جوج فوا بي لي دو كوتي بلوس 20.5 فوا لو ديامتر ديال الكادر. دونك هو عندنا لا سيكسيون 25 فوا 60، دونك 20 فوا 55، دونك جوج مضروبة في 20 زائد 55 زائد 20.5 مضروبة في لو ديامتر هو 0.6، هي 162 مقسوم على 100 1.62. لا لونغور ديفلوبي 1.62 لونغور ديفلوبي. دابا غادي ندوزو لو نومبر ديال دو بار كما قلنا. الكوطاسيون دابا غادي ناخدوها غير من داخل، راني شرحت علاش، غير من داخل ديال لي بوطو باش نحسب لي نومبر دي بار، حيت
حيت لي كادر ما كيديباسيوش، ما كيدخلوش البوطو. دونك 6 متر غادي نقص منها واحد 12 كادر، اسباسمون 10 هي 10 مضروبة في 12 مضروبة بجوج، 2 متر و40. دونك 6 غادي نقص منها 2 متر و40، 6 موان دو 40 كتبقى لي 63 مقسومة على 15 على 0.15 كتعطينا 24 اسباس. دونك 25 كادر زائد 24 كادر هي 49. 24 كادر هما في هاد لا زون كريتيك هنا، اسباسمون ديالهم 10 في هاد الكوتي هذا وفي هاد الكوتي هذا ديال البوطو. هاد لو سونتر اللي كيبقى فيه، هاد لو سونتر اللي كيبقى كنقسموه على 15 كونستون، ليسباسمون ديال 15. دونك كنحسب هاد لابارتي هادي شحال الطول ديالها، هي 12 في 10، وكنحسب هاد لابارتي هادي هي 12 في 10. دونك هادو بجوج كنقصهم كنشوف شحال بقى لي هنا، نقصتهم من 6 بقات لي 3.6، قسمتها على 0.15 هاد ليسباس اللي خاص يكون في الوسط عطاوني 25، زدتها على 12 زائد 12 24، 25 زائد 24 هي 49. دونك ديبا هو 49. ليتريي دونك عندنا ديال 60 بوتر فيها 60 في لا هوتور ديالها. دونك ليتري كيكون فيها لو سونس ديال 60، السونس ديال لا هوتور هي 55 وغادي نزيدو ليها 24 فوا لو ديامتر. دونك 55 multiplié par 2 هي 2A هنا، بلس زائد 24.5 مضروبة ب 0.6 هي 124 مقسومة على 100 هي 1.24 هي 1.25. لا لونغور ديفلوبي 1.25. وهنا يعني شاك كادر معه اونيتري، دونك 49. فوالا غادي نكون كملنا هاد باش ما نطولش الفيديو نحبس هنا. دونك كملنا الميتري فرايج ديال 1.3 اللي غادي يبقى لينا هو شيناج، هاد شيناج جوج، وغادي يبقى لينا هاد الان 6 والان 7 نحسبوهم في لي فيديو الجايين ان شاء الله. كنتمنى يكون الفيديو نال اعجابكم، ما تنساوش ديروا جيم وتابونا في لاشين وديروا الجرس باش توصلوا بلي فيديو اللي جايين ان شاء الله. دونك السلام عليكم.